السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. الصحه ديالكم تكون مزيانه وتكون العائله ديالكم والاحباب والاصدقاء يكونوا كلهم على خير وبخير، وكاع الناس اللي عزازين عليكم كنتمنى يكونوا على خير وبخير. اليوم توحشتكم البنات، كنهضر مع الجميع، ديما كنقول البنات لاصقه فيا البنات، كنهضر مع الجميع. توحشتكم والله العظيم بزاف بزاف بزاف، وانا جيت وجبت لكم معايا الجديد. وهذا الفيديو ديال اللي جبت لكم غزال غزال بزاف، اللي كان كيجينا بزاف في هذا البرد هذا وكنعانيو منه بزاف في هذا البرد هذا، وهي السعال او الكحه. هذا الفيديو هذا مفيد بزاف للناس اللي كيعانيو من السعال او الكحه. جبت لكم واحد السيرو طبيعي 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 100%، وكيعالجها تقريبا في اليوم الاول كيبان لكم الفرق. هاد الوصفه هذه غزاله بزاف. انا كانت عندي البنت ديالي عيانه شويه، شريت لها جوج ديال السيروات، ما داروا لها حتى شي حاجه. من درت لها هاد الوصفه هذه لقيت عليها النتيجه والحمد لله دارت لاباس. هانتوما شريت جوج سيروات، شريت الاول هو هذا، اش كيبان لكم هكا، ها هو السميه. شريت هذا ما دار ليها حتى شي حاجه، ومشيت عاوتاني شريت ليها الثاني، وهو شريت لها هذا عباره بحال مكمل غذائي كي تا هو تيعاون على الكحه مزيان للدراري الصغار، تا هو ما دار ليها حتى شي حاجه. جربت ليها هذه الوصفه هذه، عطاتها لي واحد السيده الله يجازيها بخير، كنقول لها من هذا المنبر شكرا لك بزاف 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 على الوصفه اللي عطيتيني. بصراحه درتها والحمد لله في اليوم الاول لقيت نتيجه، وحسيت بها بانها بدات كتشافى. كملوها لمده 3 ايام وغادي تلقاو غادي تبراو 100%. هاد الوصفه هذه اللي غادي نقول لكم غزاله بزاف وعن تجربه. منين شفتها انها جات مع الابنه ديالي قلت ضروري نشاركها مع الاحباب والاصدقاء وخوتي العزاز عليا بطبيعه الحال. قلت ضروري ما نشاركها معكم، راه مزيانه للكبار والصغار والكل شيء. زوينه بزاف هاد الوصفه هذه. نبداو على بركه الله وندوزو للوصفه. هانتوما الوصفه الاولى وهي هاد اللفته هذه، اللفت الابيض، سواء هذا اللي كيكون هكا مدور وكيكون فيه هنايا الموف، او العادي الابيض داك العادي وهذا. وغادي نحتاجو العسل الحر. هاو الا ما عندكمش العسل الحر بامكانكم تبدلوه بسنيده، ما كاين حتى شي مشكل. تقدروا ديروا هذا العسل، تقدروا ديروه بسنيده عادي، كاين حتى شي مشكل. وغادي ناخذ واحد الطاسه بحال هذه تكون عندها الغطايه بحال هذه، وغادي نبداو على بركه الله. غادي نشدو بعدا الفيته ديالنا وغادي نقيوها. انا غسلتها حيت منا نقيتها، وغادي نبداو نقيوها. نقيوها بحال هكايا. هاد الوصفه هادي زوينه بزاف. صافي هي من بعد ما نقيناها غادي ناخذ هذه الطاسه ديالنا وغادي نبداو نجيبو حكاكه بحال هكا، وغادي نحكوها على الجهه الرقيقه بحال هذه، على هاد الجهه اللي كتكون رقيقه. وغادي نبدا نحكو. انا نبدا نكملها كامله باش ما نطولش عليكم، ونرجع لكم من بعد ما نحكى. هانتوما من بعد ما حكيناه كيجي على هذا الشكل هذا بحال هكايا، عافاك كيجي بحال هذا الشكل هذا رقيق. تحكوه في هذيك الحكاكه الرقيقه. غادي ناخذوا 2 معالق ديال العسل
ولا ما عندكمش بامكانكم ديروا سنيده، ما كاين حتى شي مشكل. حتى انا شي مرات ما كيكونش عندي العسل ندير سنيده. غادي ناخذوا 2 معالق بحال هكايا. بسم الله. بحال هكا. وغادي نزيدو المعلقه الثانيه بحال هكا. ديروا 2 معالق كبار بحال هكا. غزاله هاد الوصفه، غزاله. العسل في البرد كيتجمع كيقصاح. صافي. وغادي نبداو نحركو داك اللفت ديالنا، نحركوه مزيان حتى نحسوا بداك العسل تخلط مع داك اللفت بحال هكا كامل. حاولوا انه يتجانس لينا المكون العسل مع هانتوما بقيت كنديرو بقى كيطلق الماء ديالو. دابا غادي تخليوه لمده 3 ديال السوايع. 3 ديال السوايع غادي نشدوه بحال هكذايا وغادي نغطيوه. علاش انا قلت لكم خذوا شي طاسه فيها الغطايه ديالها، وغادي نغطيوه بحال هكايا وغادي نخليوه لمده 3 ديال السوايع. وغادي نرجع لكم حتى يطلق هذيك الماء ديالو وغادي نرجع لكم ان شاء الله. هانتوما من بعد ما داز 3 ديال السوايع بامكانكم تخليوه حتى ليله كامله باش يطلق الماء ديالو مزيان. انا خليته غير 3 ديال السوايع لحقاش مزروبه ما عنديش الوقت. غادي تشوفوا شي قرعه بحال هكذايا، شي قرعه عندها الغطايه باش ديروا. غتسيروا هذا وتجيبوا الصفايه ونبداو على بركه الله. غنشدوا داك هانتوما طلق هذاك السيرو ديالو، هانتوما شدوه. غادي نبقاو شويه نهزو ونعصرو حتى يطلق هذاك الماء. نبقاو بحال هكايا حتى ما نخليوش في هذاك غادي نبقاو نحطو داك التخت وغادي نبداو هكا نبقاو هكايا حتى نساليو هذاك اللفت كامل اللي عندنا حتى نعصرو مزيان يطلق هذاك الماء ديالو مزيان. حاولوا تعصروه مزيان. الا ما فيكم ما تسناو كما قلت لكم بامكانكم ديروه بالليل وبالصباح تلقاوه طالق الماء، طلق داك السيرو ديالو بكثره. وانا هاد الوصفات كلهم اللي كندير معكم مجربه، ما كندير لكم شي حاجه اللي انا ما مجرباهاش. هادو راه تعطيوه الرضع، تعطيوه الاطفال الكبار، كل شيء بامكانه ويشرب هاد السيرو هذا. انا بلا ما نطول عليكم غادي نبقى هكايا حتى نعصر هذاك، ننزل داك السيرو كامل اللي في اللفت ونرجع لكم. ها نتوما شحال خرج ليا. فاش كيبان لكم هذا كتبقاو تعطيو معلقه صغيره للدراري الصغار، الاطفال الرضع معلقه صغيره والكبار معلقه كبيره. كل ساعه معلقه صغيره. يعني الاطفال ولا الكبار، الاطفال معلقه صغيره كل ساعه والكبار ملعقه كبيره كل ساعه. معلقه بامكانكم
انا ما خليتوش رقد بزاف وخرج ليا. ها انتم راه تبارك الله راه خرج راهي الفيته وحده. بامكانكم تضاعفوا المكونات، بامكانكم تضاعفوا ديروا 2 لفتات او 3 ديال اللفتات وتضاعفوا المكونات. هاد كما قلت لكم راه زوين بزاف. وهذا التخت ديال اللفت ها نتوما ما خليت فيه والو، ها نتوما عصرتوه مزيان. وهذا كنصح الناس اللي عندهم ضعف جنسي، اللي عندهم ضعف جنسي سواء النساء او الرجال، زوين ليهم بزاف هذا. واكثريه الرجال تاكلوا هكذايا بالمعلقه، يعني الزوجه اللي عندها راجلها عنده شي مشكل ولا هادي في الضعف الجنسي غادي تعطي له هذا ياكلو هكا بالمعلقه، هذا شي يضرو اصلا، بالعكس غادي ينفعو. راه عنده فوائد كثيره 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 بزاف. هاد اللفت هذا مع العسل عنده فوائد كثيره. هكذايا تعطي له بالمعلقه ياكلو، كل ياكلو بحال هكذايا راه غزال بزاف بزاف. هانتوما جربوه وردوا عليا الخبار. كما قلت لكم هذا جربوه وردوا عليا الخبار، راه زوين بزاف للرجال اللي عندهم ضعف جنسي. يعني الزوجه تعطي للراجل ياكلو هكا بمعلقه عادي، بالعكس ما غاديش يضرو، راه غادي ينفعو وما عنده حتى شي اضرار. راه نتوما اللفت مع العسل بالعكس راه مفيد بزاف وعنده فوائد كثيره، وانتم قراو عليه وردوا عليا الخبر. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش باللايك والاشتراك. والناس اللي جاو جات كنقول لكم مرحبا والف الف مرحبا. وجربوا هذه الوصفه هذه. ها انتم شحال خرج لي هنا غادي يبان لكم مزيان. ها انتم شحال خرج ليا. كما قلت لكم بامكانكم تضاعفوا المقادير. انا درت هنايا غير فيته وحده، معلقه صغيره للدراري الصغار ومعلقه كبيره للدراري الناس الكبار. كل ساعه تاخذوا هكايا معلقه. راه مفيد بزاف. كما كتعرفوا هذا البرد هذا والناس بزاف كيمرضوا بالكحه والترويحه وهذه، راه زوين بزاف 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 بزاف. انا بعدا لقيت عليه نتيجه وبارطاجيته معكم، وكنتمنى حتى نتوما انكم تبارطاجيو هذه الوصفه هذه مع الناس اللي عزاز عليكم، الناس اللي عندهم، باش تعم الفائده على الجميع، باش الناس كلها تستافد. وكنتمنى يعجبكم لا فيديو ديال اليوم. وكنقول لكم شكرا بزاف لكم على الدعم ديالكم ليا والتشجيعات ديالكم. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف، وراني كنبغيكم وكنحماق عليكم، وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف بزاف. وكنقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله مع الجديد، مع يوميات ادهام. وكنقول لكم باي باي، السلام عليكم.